أهلا بيكم معايا. أنا سلوى وده بودكاست نقطة ومن أول السطر. حلقة النهاردة بعنوان العفو عند المقدرة. لو اتعرضت لظلم، لو حد ظلمك، تقدر تسامح ولا لأ؟ ولو سامحته هتقدر تنسى ولا لأ؟ ولو نسيت هتقدر تتعامل معاه تاني ولا لأ؟ طب لو اتعاملت معاه تاني هتعامله زي الأول ولا لأ؟ هتكلم النهاردة عن الظلم، عن بعض أشكال الظلم. الظلم الوقتي اللي بيحصل مرة، سواء كان بقصد أو بدون، سواء كان من قريب أو غريب. هتكلم عن الظلم البين اللي بيتسبب في أذى كبير للشخص، سواء كان أذى جسدي أو نفسي. هتكلم كمان عن الظلم المستمر اللي بتنام وتقوم فيه، وجروحك ما بتلمش ولا بتطيب، بتتعود فيه إنك تستحمل الألم والأذى، واللي ظلمك متمادي في ظلم. الظلم ظلمات، إحساس صعب قوي إنك تكون مظلوم، والأصعب لما تكون مظلوم من حد قريب منك، بتحس ساعتها بالوجع قوي. بيقولوا الضربة لما بتيجي من القريبين بتوجع أكتر، لأنك مش متوقعها، ولأنها بتكون قريبة منك قوي فبتوجعك أكتر. تخيل لما الناس القريبين منك واللي مفروض تحس معاهم بالأمان يكونوا هم نفس الناس اللي بيظلموك، يأذوك، يوجعوك. هتعمل ايه معاهم؟ هتسامح ولا لأ؟ هتنسى ولا لأ؟ هتتعامل معاهم تاني ولا لأ؟ أسئلة صعبة قوي. لو الظلم اللي تعرضت له ظلم وقتي حصل مرة من شخص قريب أو بعيد، والأذى من الظلم ده بسيط، أعتقد إن من السهل إنك تسامح، وخاصة لو كان بدون قصد. يمكن تحتاج شوية وقت، بس لو إنك إنسان لسه محتفظ بفطرته السليمة هتسامح. طيب لو الظلم اللي تعرضت له كان ظلم كبير وأذاه أثر عليك جسديا ونفسيا وممكن ماديا واجتماعيا، هتقدر تسامح ولا لأ؟ أعتقد إنه هيبقى صعب تسامح، وخاصة لو كان الظلم بقصد ومن حد قريب منك، إلا لو جاتلك الفرصة إنك تاخد حقك من اللي ظلمك. وساعتها لا إما تاخد حقك وتسامح، لا إما تعفو، ويكفيك إنك كنت تقدر تاخد حقك بس انت عفوت. العفو عند المقدرة. طيب لو ما جاتلكش الفرصة إنك تاخد حقك من اللي ظلمك، لو اللي ظلمك وخد حقك ما يقدرش يعوضك عنه، يا ترى لو جالك واعتذر لك وندم على اللي عمله معاك، بس في الحالة دي لا يمكن يقدر يعوضك عن حقك اللي حرمك منه، تقدر تسامح ولا لأ؟ بتهيألي هيبقى صعب تسامح، بس لو فكرت فيها شوية هتلاقي إن الأفضل ليك إنك تسامح، حتى لو عمرك ما هتقدر تعوض اللي اتحرمت منه. بس لما تسامح انت اللي هترتاح. يمكن لما تسامح ربنا سبحانه وتعالى يعوضك باللي عمرك ما حلمت بيه. طب لو الظلم اللي انت فيه مستمر، بتنام وتقوم فيه، طب لو اللي ظلمك ده حد قريب منك قوي، طب لو الأذى اللي تعرضت له أكبر بكتير من إنك تعوضه، طب لو اللي ظلمك عمره ما فكر يعتذر ولا يندم
على ظلمه ليك، ولا حاسس إنه ظلمك، ولا حاسس أصلا بيك. هتسامح ولا لأ؟ هتنسى ولا لأ؟ هتتعامل معاه تاني ولا لأ؟ ده بقى مش سؤال صعب، ده لغز كبير محتاج معجزة علشان نحله. أكيد مش هتسامح. طب إزاي تسامح؟ ده حتى ما فكرش يعتذر ولا حاسس بيك. إزاي تسامح؟ وهل أنت تقدر تسامح؟ وهنا ما قدرتش أكمل كتابة، وسبت الموضوع فترة، ومرت شهور، حاجات كتيرة قوي اتغيرت فيها، وأنا كمان اتغيرت، ورجعت تاني علشان أكمل الحلقة دي وأجاوب على السؤال: هل أنت تقدر تسامح؟ تقدر تسامح. إزاي؟ لأنك لو سمحت هترتاح من الإحساس بالظلم. لو سمحت هتبطل تفكر في اللي حصل لك واللي انت عايش فيه طول الوقت كأنه كابوس مش قادر تفوق منه. لو سمحت هتعيش اللي باقي من حياتك، مش هتضيعه وانت مستني ومراهن انه يمكن يرجع في يوم من الأيام ويندم ويعتذر، وساعتها تقدر تاخد حقك منه. يمكن. وحتى لو حصل وجه وندم واعتذر، هتستفيد ايه؟ اللي اتحرمت منه خلاص راح، ومفيش حاجة هتقدر تعوضك عنه. فوق وعيش اللي انت فيه واستمتع بحياتك دلوقتي. فوق وكفاية اللي فاتك. انك تسامح مش ضعف، دي قوة كبيرة مش كل الناس تقدر عليها. انت تقدر تسامح، صدقوني نقدر نسامح، بس ننسى أو نتعامل مع اللي ظلمنا تاني؟ لأ. ونقطة ومن أول السطر. كنت معاكم أنا سلوى، وده بودكاست نقطة ومن أول السطر.